عين فتحة ميم سكون عم. لنسف عم. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الأخير. تدريبات على ما سبق. لام فتحة لا. نون فتحة سين سكون نس. فا فتحة فا. لنسف. عين فتحة ميم سكون عم. لنسف عم. با كسرى نون شدة بن. نون فتحة ألف سكون نا. صاد كسرى صي. يا فتحة يا. تا كسراتي. لنسف عم بالناصية. با كسرى بي. ذال فتحة ميم سكون ذم. با كسرى بي. بذنب. ها كسرى ميم سكون هم. بذنبهم. ميم ضمام. طا فتحة ها شدة طه. ها فتحة ها. مطه. را فتحة را. تا كسرى ميم سكون تم. مطهرة. با كسرى بي. همزة فتحة يا سكون أي. دال كسرى يا سكون دي. بأيدي. مطهرة. بأيدي. سين فتحة سا. فا فتحة فا. را فتحة را. تا كسرتين تن. سفرة. كاف كسراكي. را فتحة ألف سكون را. ميم كسرة ميم سكون مم. كرام. با فتحة با. را فتحة را. را فتحة را. بررة. تا كسرتين تن. بررة. مطهرة. بأيدي سفرة. كرام بررة. مطهرة. بأيدي سفرة. كرام بررة. ها ضم ميم سكون هم. فا كسرى يا سكون في. ها فتحة ألف سكون ها. هم فيها. لام فتحة لا. كاف ضم ميم سكون كم. لكم. دال كسرى يا سكون دي. نون ضمانو. كاف ضم ميم سكون كم. لكم دينكم. واو فتحة و. لام كسرى لي. يا فتحة يا. ولي. دال كسرى يا سكون دي. نون كسراني. ديني. لكم دينكم ولي ديني.
همزة كسرة نون شدة إن نون فتحانة إن را فتحة با شدة رب با فتحة با ها ضم ميم سكون هم إن ربهم با كسرة بي ها كسرة ميم سكون هم إن ربهم بهم تا فتحة را سكون تر ميم كسرة يا سكون مي ها كسرة ميم سكون هم ترميهم با كسرة بي حا كسرة حي جيم فتحة ألف سكون جا را فتحة را تا كسرتين تن ترميهم بحجارة لام فتحة لا ها ضم ميم شدهم ميم فتحة ألف سكون ما لهم ما يا فتحة يا شين فتحة ألف مد شا همزة ضمة واو سكون أو نون فتحانة لهم ما يشاءون ميم كسرة ميم شدة ميم ميم فتحة ما ميم ما همزة فتحة لام شدة ال لام فتحة ألف صغيرة لا ها ضم ميم شدة هم ميم فتحة ما اللهم تمت بالخير.